Sinon في هذه الصبحية المحلاها اللي احنا normalement نبداو فرحانين برشا في ال week-end اللي هو جاي، لما انا فرحانه، اما فما واحد مش باش يفرح بالكل. فما واحد كان قاعد لاباس عليه، مشى هبط post في groupe. باش نحط لكم ال post شنو. يا اخي انا j'ai décidé suite ال post هذا باش ما نسكتش، على خاطر sincèrement العبد هذايا ماهوش راجل وانسان vraiment مش متربي، وانسان vraiment قار ياسر، وانسان vraiment باش تتكعبل على الاخر على الاخر على الاخر على الاخر. قبل ما كامل نحكي لكم باش نحط لكم ال post باش نجموا تفهموا شنو هي الحكايه. ومسكين ايش باش يصير فيك، ومسكين ايش باش يصير فيك، bien sûr بالقانون كل شيء. اش لكم ال post. يا وليد عمي ما تلعبش معانا لعب الخرشف مع البهي. يا بابا شبيك؟ ما عنديش راجل، ما عنديش خو، ما عنديش بو. وانتي بابا ما عندكش امك، عندكش اختك، عندكش عمتك. هكا فما واحد يكون رايد يسب مراة ويسبها بالطريقة هذيك كلام تكتبه على مراة. تصور كان كتبوا لك على امك ولا على اختك كلام كيما هكاك اش تعمل؟ توا عس وليد عمي ايش باش يصير لك؟ وكيما يقولوها اللي دي تلزميش نقول هذا، اللي تلزميش نقولها خاطر تو من بعد يحطوها لي يغزر ما نديرش قالت وكل شيء. انا توا باش نتصرف انا وراجلي بطريقة ياسر متربيه، tellement ياسر متربيه اللي انت وقت اللي باش تتكعبرلك وباش تكون انت عبره. راني نراهم ساعات يكتبوا علينا على غيري، هاو درا شنو، هاو سبين، هاو واحد، هاو يا وليدي فيكو، يا وليدي فيكو، راهي الحكاية راهو فيها توقيف، راهو فيها محكمة، راك تقف قدام القاضي، راهو فيها حبس، راهو فيها غرامة ماليه، راهي تتسمى ذاك شتم، وفما زاد تشويه سمعه، وفما زاد تتعدى بالكلام على مراة. يا ولدي فيك mais incroyable. راهو ما كومش نتوما حاطين شنو ال pouvoir نتاع الفيسبوك. مش نسمي لكم شكون، ناس معروفين برشا راهو تكعبرت لهم في جرة الفيسبوك. يا وليدي فيكم حسيلو. انا خبيت الوجه نتاعو على خاطر فما حاجة اسمها سياسة المراحل. استنى ساعة توا هي الحكاية تصبت معناتها في donc الشكوى تصبت باش نتبعوها كيما قلت لكم بامور قانونية. L'Octopus restaurant نتاعي انا وراجلي، وانت اللي كتبته راهو حاجة مش محترمه بالكل بالكل بالكل. وانا واحدة من الناس باش نشبع فيك شماته، على خاطر الاشكال اللي كيفك انت لازمهم يتربيو. Donc ساعة سؤال انتم اللي قاعدين تتبعوا في توا في الحكاية هذه، شكالكم كان هبط لكم تصويرته المش راجل هذايا الجبان؟ نقولها لكم وانا نضحك على خاطر السيد ديلي ماهوش راجل والجبان. وقت اللي سمع لي انا وراجلي نلوجوا على شكون هو، واللي جبنا شكون عمل معاينة لل post نتاعو، مشى يجري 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 كل كلمة فسخ. انت كي خواف وكي تكتب حاجة وانت مكش بتدخل وقتها مش في وعيه ولا ما نعرفش شنو حكيت، وانت يلي نعاودها مرة اخرى مكش راجل، خاطر كلمة الرجوليه ما تنطبقش عليك وعلى الناس اللي في امثالك انت. ما تلعبش معانا لعب الخرشف عالبهاي، فكرني في اسمك بيه قولي what's.